السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نصب من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الشنطه دي. شكلها حلو جدا، سهله وبسيطه، ما خدتش خيط كتير، اخدت 650 جرام خيط سلسله. تعالوا نبتدي وندخل على التفاصيل. قبل ما نبدا حبايبي، يا ريت لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس عشان اي فيديو انزله يوصلك على طول. يلا نبدا ونقول بسم الله. خلاص حبايبي نبتدي. اول حاجه هستخدم خيط سلسله. ينفع تستخدمي بداله خيط مكرميه مصري او مكرميه قطن، برضو يبقى حلو قوي. او فرنساوي على فتلتين، يعني اي خيط هيبقى مناسب، حتى خيط الكليم بس يبقى خيط رفيع شويه. وخيط الخيش برضو هيبقى حلو قوي بس لو استخدمتيه على فتلتين. هستخدم مع خيط السلسله ده هستخدم معاه ابره 5 ملم. ينفع تستخدمي 4 وينفع تستخدمي 4.5. هنبدأ حبايبي نعمل القاعدة بتاعتنا، والسلسلة اللي احنا هنعملها دي هتحدد معانا عرض الشنطة. لو عايزة الشنطة اعرض من كده بتعملي عدد زيادة. انا هعمل 16 سلسلة، لو انت حابة تكبريها اكتر من كده ممكن تعملي 18 او 20. اول حاجة هبتدي اعمل عقدة بداية، وعقدة البداية دي هحسبها معايا سلسلة لان انا هشتغل فيها. دي كده اول سلسلة وهشتغل عليها 16 سلسلة. ادي 1 2 3 4. دول كده 17 سلسلة. تمام كده. عقدة البداية اللي انا اشتغلتها في الاول مع ال16 فيهم كده 17 سلسلة. هنسيب اول غرزة وهندخل في تاني غرزة نعمل غرزة حشو. غرزة الحشو دي هنعلمها عشان نعرف ان دي كده بداية السطر. هنشتغل اللي بعديها برضو غرزة حشو. انا هشتغل لحد ما اوصل لعقدة البداية. كده انا اشتغلت 15 غرزة حشو، فاضل معانا ال16 هنشتغلها هنا في عقدة البداية دي كده. هشتغل 3 غرزة حشو. ادي 1 2 وادي 3. وهنشتغل في الاتجاه المقابل ده برضو بغرز الحشو. انا اشتغلت 14 غرزة حشو، وال15 اللي هنا اللي فاضلالي دي هشتغل 2 غرزة حشو. ادي 1 وفي نفس المكان 2. هشيل العلامة بتاعتي دي وهشتغل مكانها غرزة منزلقة. بعد كده هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل 2 غرزة حشو. ادي اول غرزة ونحط العلامة، وفي نفس المكان تاني غرزة. وبعد كده هكمل غرز حشو لحد ما اوصل للثلاث غرز اللي انا عملتهم هنا في الاول. كملت لحد ما وصلت للثلاث غرز اهم. ادي 1 2 3. التلاتة دول هنعمل فيهم كل غرزة 2 غرزة حشو، يعني هندخل هنا كده نعمل تزايد 2 غرزة حشو في نفس الغرزة. دي اول غرزة وادي تاني غرزة. اللي بعديها برضو هنعمل فيها تزايد. والتالتة بتاعتنا هنعمل برضو فيها تزايد. كده انا كان معايا 3 غرز بقوا 6 غرز. ادي 2 4
6. بعد كده انا هكمل لحد ما اوصل لاخر غرزتين معانا هنا. اشتغلت لحد ما وصلت للغرزتين اللي احنا عملناهم في نفس الغرزة اللي هما تزايد. هشتغل في اول غرزة 2 غرزة حشو يعني تزايد، ادي 1 2. وبرضو الغرزة اللي معانا دي اهي هنعمل فيها تزايد، هنيجي هنشيل العلامة بتاعتنا وهنعمل غرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان هنشتغل غرزة حشو وهنحط العلامة، واللي بعديها هنشتغل فيها تزايد يعني 2 في نفس المكان. وبعد كده هكمل لحد ما اوصل للتزايد اللي هنا. كده انا وصلت للتزايد اللي هنا. هنعرفه لما نلاقي غرزتين اهو، غرزتين في نفس المكان. اول غرزة دي يعني الحلقتين دول بتوع اول غرزة حشو، هنبتدي نعمل هنا تزايد يعني 2 في نفس المكان. اللي جاية دي فردي يعني غرزة واحدة بس، واللي بعديها تزايد يعني 2. واللي جاية فردي واللي بعديها تزايد، دي واحدة واللي جاية دي 2. وبعد كده هنمشي فردي لحد ما نوصل للتزايد اللي هنا. المهم ان انت تعملي هنا 3 تزايد، ادي 1 2 3. كده انا وصلت للتزايد اللي جاي ده خلاص بتاع اخر السطر. هشتغل تزايد في اول غرزة اهي 2 في نفس الغرزة. الغرزة اللي جاية فردي يعني غرزة واحدة بس، واللي جاية دي تزايد. واحنا هنا في اول السطر كنا عاملين واحدة فردي وواحدة تزايد، يعني كده برضو مشينا تزايد فردي تزايد فردي تزايد. هنشيل العلامة بتاعتنا دي وهنقفل بغرزة منزلقة. كده الدور بتاعنا خلص. ده كده تالت سطر، ادي اول تاني تالت بقى معانا بالشكل ده. انا برضو هرتفع تاني للدور اللي بعده، ادي سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو وهعلم الغرزة بتاعتي وهشتغل تزايد. هنشتغل هنا كده 2 فردي والتالتة دي هنعمل فيها تزايد. هكمل هنا وهوصل، هكمل كده بغرز الحشو وهعمل هنا في الاتجاه ده كده 3 تزايد، وهكمل وهعمل هنا 3 تزايد لحد ما اوصل لعدد ادوار وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. كده حبايبي انا خلاص اكتفيت بالقاعده كده. انا كده عملت 6 اسطر، 1 2 3 4 5 6. عامله 21 سنتي والعرض بتاعها 10 سنتي. بعد كده ده كان اخر سطر معايا خلاص. بعد كده هشتغل بقى في الحلقة الخلفية. هشتغل هنا كده في الحلقة الخلفية هشتغل غرزة حشو وهعلمها برضو، وفي نفس المكان برضو هشتغل غرزة حشو في نفس المكان هنا اهو هشتغل غرزة حشو. هسيب الغرزة اللي جاية معايا دي وهشتغل في اللي بعديها 2 غرزة حشو. هسيب دي وهدخل هنا في الحلقة الخلفية واعمل 2 حشو.
هسيب دي واللي بعديها في الحلقة الخلفية هشتغل 2 حشو. هسيب دي واللي بعديها هشتغل 2 حشو لحد ما اخلص السطر، هسيب غرزة واشتغل في اللي بعديها 2 حشو. اشتغلت كده السطر كله، اشتغلت في غرزة 2 حشو، والغرزة اللي بعديها بسيبها، واللي بعديها 2 حشو، ودي اخر غرزة معانا هسيبها، وهشتغل هنا في اول غرزة دي 2 حشو. انا هشتغل حلزوني بعد كده، مش هقفل السطر، فهشتغل 2 حشو، وهعلم اول غرزة ان دي بداية السطر، بس انا موسعة الغرزة شوية، هنبتدي نضيق الغرز. دي اول غرزة نحط فيها العلامة، وتاني غرزة في نفس المكان. تمام. هنسيب الغرزة دي واللي بعديها دي هنشتغل 2 حشو، هنسيب دي واللي بعديها 2 حشو. احس ان القطعة بتطلع معانا سطر اهي. هنسيب الغرزة دي واللي بعديها هنعمل 2 حشو، سيب غرزة واللي بعديها 2 حشو، بالشكل ده كده لحد ما اقفل السطر بتاعي. هخلص اسيب غرزة واشتغل في اللي بعديها 2 حشو لحد ما اجي هنا في العلامة، وبرضه هشتغل في اول غرزة 2 حشو واسيب اللي بعديها، وهكذا. وخلي بالك انت بتشتغلي في اول غرزة من الغرز، يعني الاتنين اهم، انت بتشتغلي هنا كل مرة بتشتغلي في اول غرزة حشو. فلو في مرة لقيتي نفسك بتشتغلي هنا، يبقى انت فوتي غرزة، يبقى اشتغلتي غرزة واحدة مش غرزتين. خلي بالك علشان الغرزة كلها تظبط معاكي. انا هطلع بجسم الشنطة وهرجع اقول لكم انا ارتفعت كام سطر وكام سنتي. كده حبايبي انا وصلت ارتفعت 21 سطر، ارتفعت 21 سطر. هقول لكم عملوا كام سنتي. عملوا 17 سنتي ونص، 17 ونص. تمام. عايزة ترتفعي اكتر من كده تمام، انا مش حابة شنطة كبيرة قوي، هي من جوه حلوة يعني، هتاخد كذا حاجة. لو انت حباها اعرض، طبعا انا قلت في اول الفيديو لو عايزاها اعرض من كده بتبتدي القاعدة بعدد سطور اكتر، يعني ممكن تعملي 18 او 20، انا ابتديت ب16، وممكن كمان تكبري القاعدة اكتر من كده. تمام. شكلها حلو جدا، الغرزة بتاعتنا شكلها حلو قوي، شايفينها؟ خلاص ده اخر سطر معايا، هشتغله غرزة حشو في كل تحت الحلقتين، يعني كل حلقتين هشتغل فيها غرزة حشو. خلاص مش هحط الماركر تاني، لان خلاص انا عارفة ان بعد كده هقفل فين. هنبتدي ادي اول غرزة، لو هتحطي هنا العلامة. هنشتغل كل حلقتين هنشتغل فيهم غرزة حشو واحدة. كده اشتغلت غرزة حشو في كل حلقة. احنا وصلنا اهو لاخر غرزة. هنبتدي بعد كده نشتغل غرز منزلقة.
انا عملت القلاف ده، انا عامله له فيديو عشان ما اطولش عليكم، بس الفيديو انا عامله له فيديو مخصوص هسيبه لكم في صندوق الوصف. ابتديت ب10 غرز واشتغلت وارتفعت سلسله، يعني 11 سلسله. 15 ونص، والعرض بتاعه 15. هحتاج حلقتين سهلة الفتح، وهحتاج 2 جنش، وهحتاج قفل، اي قفل مناسب معاكي. تمام. القفل ده هنشتغل عليه اليد طبعا زي ما انت حابه. انا هعمل اليد دي قصادك، ولو انت حابه طريقه يد تانية هسيب لكم برضو حبل لاسيه في صندوق الوصف. اول حاجه حبايبي هنجيب الجنج بتاعنا، وهنخلي الخيط من الخلف كده، وهنسحب وهنرتفع ادي كده. دي مش غرزه، ده يا دوبك ارتفاع. وهناخد ده نشتغل عليه. هشتغل 3 غرز، ادي 1 2 3. وطبعا هشد ده حلو قوي. احنا كده معانا 3 غرز. عايزه تكتري اكتر من كده والمساحه تاخد معاكي ممكن تكتري. بعد كده هلف الشغل، مش هرتفع سلسله ولا حاجه، هلف الشغل وهشتغل 3 غرز حشو. ادي 1 2 3. هلف الشغل واشتغل برضو 3 غرز. طبعا الحزام ده بتشتغليه بالمقاس المناسب معاكي، او المقاس المناسب للعميله اللي انت بتشتغلي لها الشنطه. انا اشتغلتها المقاس المناسب معايا، وطلعت معايا هقول لكم كام سنتي. طلعت معايا 129 سنتي. خلاص كده انا هبتدي اقفل في الجنش التاني. هجيب ابرة تنظيف
كده حبايبي انا عملت الحزام والقلاب والشنطه. هنبتدي بقى نركب القلاب في الشنطه. انا هخيطها بخيط سناره. ينفع طبعا تخيطيها بنفس الخيط ده، او لو مش عندك ابره يعني تدخل في الخيط، ممكن تقصيه بالشكل ده كده وتكر منه كده، وهيبقى برضو سهل وخفيف. تمام، بس انا احب اخيط بخيط السنار. خلاص كده انا ركبت القلاب زي ما انتوا شايفين كده. الخيط بصراحة حلو جدا، مش بيبين اي حاجة. تمام، هنبتدي بقى نجمع الشنطة بتاعتنا بالشكل ده كده لحد ما نوسطنها على قد القلاب اللي احنا عملناه بالشكل ده كده. ركبت الحلقتين سهلة الفتح علشان ألم بيها الشنطة وأحط فيها اليد بتاعة الشنطة، وده الشكل بتاعها. وده كده يا حبايبي الشكل النهائي بتاع الشنطة. الشنطة واسعة من جوه وحلوة، تقدري تشيلي فيها كذا حاجة. يا رب يكون الفيديو عجبك. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة، وسيبي لي كومنت وقولي لي رأيك ايه في الفيديو. انتظروا ان شاء الله فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.